تحياتي لكم وسنة سعيدة على الجميع يا ربي امين، سواء داخل الوطن ولا خارج ارض الوطن. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم مليويات هاك امك هاك باك كما قالتها خديجة بنت البلاد، تحية ليها من هذا المنبر. وكما كتشوفوا مشاهدي الكرام والمتتبعين ديالي العزاز، هذا هو الملوي بالطريقة ديال الاخت خديجة، تحية ليها مرة اخرى. وها انتم كما كتشوفوا كي كيجي تبارك الله غزال غزال كيجي. نقرب لكم الكاميرا لحقاش الضوء عندي قليل، وشوفوا تبارك الله من الوسط كي كيجي. ها انتم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى يا ربي هذا الفيديو يلقاكم على خير وبخير وبصحه جيدة دائما ان شاء الله. متتبعين ديالي العزاز والمتتبعات، تحياتي لكم وسنة سعيدة على الجميع يا ربي امين، سواء داخل الوطن ولا خارج ارض الوطن. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم مليويات هاك امك هاك باك كما قالتها خديجة بنت البلاد، تحية ليها من هذا المنبر، شكرا ليها على هذا الوصفة اللي حطات. واليوم ان شاء الله غادي نجرب معكم هاد المليويات بالطريقة ديالها. العجينة عجنتها عادية غير بالمليحه والماء بارد، وعندي هنايا الطحين ديال هذا كاس ديال الفينو، وعندي جوج كيسان ديال الدقيق الابيض، وعندي كاس ديال الدقيق القمح، الدقيق الكامل. وغادي نجرب معكم هاد المليويات ان شاء الله بيهم. بسم الله وعلى بركة الله. كيف ما كتشوفوا هنايا عندي الزيت والزبده وواحد الخماره ديال الحلويات، وهنايا الطحين ديال الفينو باش غادي نفرقهم. بسم الله. عاديا ما غادي نورقوهم ما والو، غادي تشوفوا معايا كي كيجيو زوينين، الله يعطيها الصحة، كيجيو زوينين. ما غاديش نحتاجو نورقوهم بزاف، غير شي شوية نطرقوهم شي شوية غير بحال هكايا ونجمعوهم صافي غير هكايا. والفينو ما غنحتاجوش نورقوهم بزاف على طاولة العمل، غير هكا هكا نخليهم يرتاحوا. ها انتم ما كيحتاجوا لا توراق لا والو، غادي نبركوا عليهم غير شي شوية صافي، وغادي نديروا لهم الزبدة والدقيق صافي ونجمعوهم. ما فيهم لا تماره لا حتى شي حاجة، غير حاجة وحده. منين غادي تجيو طيبوهم غادي تورقوهم مزيان، غادي تورقوهم حتى كي تبان لكم طاولة العمل. تحياتي لك اختي خديجة، مليويات تبارك الله عليك، وبطريقة سهلة اي واحد يقدر يديرهم، ما نحتاجو لا دلك لا حتى شي حاجة. وهادو راني عجناهم غير بيدي، راه ما عندي لا ماكينة لا حتى شي حاجة، غير باليد. دغيا كتسربيوهم. دابا غادي نقرصوهم كاملين ونخليوهم كيرتاحوا، نغطيوهم بواحد السلوفان ونخليهم يرتاحوا، ونعاودو نقرصوهم ونطيبوا. ما فيهم لا خميره الفورية لا والو، غير الماء والملحه. هانتوما ايوا صافي هكا غادي نستمروا حتى نساليوهم ونرجع معاكم. ها انتم المشاهدين بعد ما طرحت ليا العجينة كما كتشوفوا كنبداو كنطيبوا. انا راني درت المقله كتسخن صافي، هنا كتورق، ها انتم كتطلق معكم بسهولة، ما كتعذبكم ما والو. وهنا كتجي العجينة زوينة مورقه. انا ورقت هذه غادي نوريكم الاخرى. ها انتم تبارك الله كي كتجي، انا طيبت هذه، شوفوا بسم الله ما شاء الله، كتجي مورقه وخاويه من داخل خفيفة صافي. هنا غادي نبدا نقرص ونطيب ان شاء الله. منين نطيبها نرجع معاكم. العجينة اللي كتجي لينا بزاف، ها انتم ملي كتطلق دغيا كتسرح لينا على طاولة العمل. هنا كنطرقوها مزيان، هذا هو الدور ديالها باش تجيكم من الداخل مورقه. في الاول غير كنجمعوها وصافي. تحية ليها كبيرة، كيجي ملوي رائع. ها انتم دغيا كتطلق تبارك الله صافي. ايوا بعد ما نساليها ان شاء الله ونرجع معاكم ونخليكم مع الفيديو. وكما كتشوفوا مشاهدي الكرام والمتتبعين ديالي العزاز، هذا هو الملوي بالطريقة ديال الاخت خديجة، تحية ليها مرة اخرى. وها انتم كما كتشوفوا كي كيجي تبارك الله. غزال غزال كيجي. نقرب لكم الكاميرا لحقاش الضو عندي قليل، وشوفوا تبارك الله من الوسط كي كيجي. ها انتم خاوي رقيق تبارك الله، هو باقي سخون. ها انتم شوفوا تبارك الله ما شاء الله كي كيجي من الداخل. ها انتم ملوي، الله يعطيها الصحة على هاد الطريقة، تحية ليها بزاف. وكنقول لكم غير جربوا هاد الطريقة راه ما غتندموش عليها، ملوي اكثر من رائع تبارك الله وما شاء الله. وتحية ليكم يا المتتبعين ديالي العزاز، وإلا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوناش من les likes ومن التعاليق الزوينة ديالكم اللي كتفرحنا وكتحفزنا باش نزيدو نديرو فيديوهات. وتحية لكم كاملين اللي كيدير لي التعاليق الزوينة، وتحية للدول العربية والاسلامية كلهم، وتحية لواحد الاخت من الجزائر اللي مسكينه دائما متبعاني، الله يجازيها بخير، تحية ليها من هذا المنبر. ومع السلامة والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.